ويسعد لي مساكم يا متابعيني. شلونكم، شلون صحتكم؟ إذا لأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد. اليوم إن شاء الله راح ساوي همبرجر. عندي هون خس وبندورة قطعتها لشرايح، وعندي كريمة ثوم، وهون عندي عم بقلي بطاطا كمان جنبه، وعندي هون كمان لحمة قرصتها والله كمان إن شاء الله راح أقليها. وهون هلا عم بقلي اللحمة. وهون بعد ما حطيت كريمة ثوم رح احط الطماطم بندورة. بعد ما حطيت البندورة رح احط البطاطا. وهون حطيت البطاطا، راح احط الخس. وهون حطيت الخس، هلا راح احط اللحمة. وهيك كون خلصنا الهمبرجر. شوفوا منظره كتير حلو. وهون كون وصلنا لآخر نهاية الفيديو. إذا لأول مرة عم تتابعوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو. شكرا لكم.